أصدقائي المتابعين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رجعنا لكم فيديو جديد، هالمرة مع عطل ميكانيكي في السيارة. الموتور رجع علي من يومين تقريبا، يعني بسبة الأمطار، بسبة الأحوال الجوية. اكتشفنا أن الإجنيشن كويل في السيارة واحد منهم معطل. طبعا أنا ياس الحين أصور لكم بدون مانع الاهتزاز في الكاميرا عشان تشوفون شلون الموتور يرقل فيني يعني. الزبدة كنت ماشي أنا بسير الدوام، ولا السيارة فجأة بدأت تهز، بدأت تنفض، ترقل يعني، أو مثل ما يسمونه تفتفة أو تقطيع يعني. مثل ما قلت لكم اكتشفنا أن واحد من الإجنيشن كويلز عطلان. هذا بعد ما غيرنا بعد السبارك بلجز أو شمعات الاحتراق، صار في مس فاير بواحد من السلندرات. بنسير إن شاء الله بنغير القطع مع بعض. بشتري القطع براويكم اياه، وبعدين براويكم على الماكينه اي واحد كان عطلان. بس انا بضطر اني اغير الستة كاملين عشان الاداء او البرفورمانس حق الكويلات ما يختلف، خاصه ان انا ما بدلتهم من يوم شريت الموتور. يعني الاجنيشن كويلز ولا مره تبدل. بخليكم بالاحداث معاي ان شاء الله وبوفيكم بالتفاصيل. الحين مثل ما تشوفون انا مثل ما قلت لكم مو بحاط التصوير على الوضع المانع الاهتزاز، فعشان تشوفون شلون الموتور يرقل وياي. حتى يوم ادوس ريس يبين في تفتفه وتقطيع، ما ادري اذا تسمعونه يعني الحين. اذا سمعتوه خبروني في التعليقات. وهذه القطع يا شباب، هذه الكويلات شريناهم، الامور طيبه عشان تشوفوهم. حق الموتور جبنا 6 حبات، وخذيت لي بعد بالمره كولنت للراديتر. خذينا القطع، يلا طلعنا. طيب يا شباب، الحين انا في الورشه براويكم طبعا اكيد تعرفون الاجنيشن كويلز. الاجنيشن كويلز يعتبرون هذه القطع اللي هني. طيب في منهم 6، 3 على صوب و3 على الصوب الثاني، تمام؟ اللي هم هذا واللي هناك. فاللي عندي عطلان اعتقد اللي هو هذا الصوب، هذه القطعة والقطعة اللي جنبها، تمام؟ شفتوا اشترينا الكويلات الجديدة وبنغيرهم ان شاء الله. قبل لا نكتشف الكويلات بعد انها عطلانه، كنا متشيكين الانجكترات مثل ما شايفين مختربن، يعني محروقين تقدرون تقولون، بعد تعبانين. فغيرنا السبارك بلجز وما استفدنا بصراحه، فعرفنا انه بعدين الاجنيشن كويل فمنغيرهم. خلصنا يا شباب غيرنا اللي هناك، هذاك الصوب، وهذيل الحين غيرناهم. بنركبهم وبنشغل الموتور. طبعا بنفحص بعد الانجكترات، نشوف شو اذا في مشاكل بعد في الانجكتر. بنشغل الموتور وبراويكم شلون الفرق ان شاء الله. يا رب تضبط الامور. الفرق واضح يا شباب، واضح. الحمد لله رب العالمين، رجع كل شيء طبيعي في الموتور. مثل ما تشوفون العزم رجع طبيعي، كل شيء رجع طبيعي الحمد لله رب العالمين. واشكركم على المتابعة، ولا تنسونا من اللايك والاشتراك. وبعد اللي ما حضر اول فيديو لي في القناة، يوم بدلنا الداشبورد مال السيارة وحلينا مشكلة الداشبورد الصمغي او الستيكي داشبورد، تقدرون تتابعونه. بحط لكم اياه الحين بالوصف هني فوق بتحصلونه بعد. ونلقاكم ان شاء الله في فيديوهات اخرى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.